السلام عليكم ايها الالكتريكيون والالكتريكيات. اليوم ان شاء الله، ماشي اليوم، غدا ان شاء الله، حيت دابا يلاه هذه كما كتشوفوا 11 58، نقول 12 ديال الليل، midnight. ان شاء الله غدا غادي نجربوا ال moteur، l'autonomie ديالو من بعد ما دوز عندي شحال. دابا شريتو في شهر 7 2024، شهر 7 حتى شهر 7 هي عام، 7 حتى 8، 8 حتى 9 هي شهرين. من بعد عام وشهرين نشوفوا l'autonomie واش هبطوا ولا لا. المهم هو الموتور ديالنا هي ديال 8 S، اللون الملكي الازرق. هو الموتور باقي OK، الحمد لله. المهم اجيو تشوفوا l'autonomie، ماشي l'autonomie، شحال ديال ال kilométrage يضرب. المهم حاليا عندك هنا 9878، 9878. نحاول ان شاء الله نحاول ندير لكم نفس ال trajet اللي درت لكم في المرة فاش كنت ركبت بوحدي، يعني من اورير حتى المهم النقطة الكيلومتريه 40. من بعد المهم نقدر نوصل لاقصى، نفوتو شويه. المهم تبعوا معنا ان شاء الله. هو بطبيعة الحال السرعة ما غاديش تفوت 45 كيلومتر ساعه، اقصى حاجة هي 45، يعني نقدر تمشي 30، 25، على حسب واش طلعه واش هبطه. والصباح ان شاء الله غادي نمشي نفيريفي الرويض واش عامرين مزيان باش يكون داكشي ب les normes ان شاء الله واش عامرين. وبطبيعة الحال غادي حتى دابا الموتور ديالي تشارجا و هذا ما كان. المهم هو التاريخ ديال اليوم، التاريخ ديال اليوم 28 في الشهر 9، Sunday، الحد، صافي راه بدا اليوم. المهم اليوم 28 في الشهر 9، الصباح ان شاء الله غادي نحاول نمشي ان شاء الله باش نشوفوا l'autonomie واش هبط واش طلع. ما تنساوش، المهم راه l'autonomie ديال اول مرة درت فيها test ديال ال range عطاني شي 105 كيلومتر تقريبا، 105 كيلومتر اللي عطاني، 105 ولا 104، ولا خليتو حتى 100%. هاد المرة ما نخليه تيخليني en panne، حيتاش الا بقيتي كدير الموتور هكاك ديما راه بطبيعة الحال تخرج عليه. هكاك درتو ليا يلاه واحد جوج مرات. المهم باش ما نحاول نحافظوا على البطاريه. وبالنسبة للموتور ديالنا، بالنسبة لجوج الناس في الفيديو اللي فات كنضرب 80 كيلومتر تقريبا. الى المهم دخلوا الفيديو باش تاكدوا، 80 كيلومتر. وبطبيعة الحال الناس اللي كيقولوا راه الفيديو كيكون ممل، علاش؟ انا كنحاول نحطو لكم كامل، وبطبيعة الحال راه كنسرعو، كندير فيه التري ديال ربع المرات باش تعرف بالضبط بلي ما تلعبتش انا ياك ما تلعبتش بيه، ياك مشيت لشي بلاصة وشارجيتو، فهمتي؟ باش يكون داكشي ب les normes. هذا ما كاين دابا الاخوان، اجي تشوفوا نحطو. المهم كيما العادة كنسبقوا هاد ال fiche، دائما سبق هاد ال fiche وخصنا نمشيو الموتور ديالنا الاول. المهم هاد ال fiche نحطوه هنا، نحطو ال fiche ديالنا ديال زعما هنا في سميتها، والله ما عقلتش باقي نسيت. المهم هادي ها هو بدا يتشارجا. دابا كاين عندنا بوله حمراء. في الصباح ان شاء الله فاش تكون فيه بوله خضراء غادي نصور لكم كيفاش نحيد ال prise. واليوم عندنا هنا 205 فولت، 205 فولت اللي كاين دابا في الضوء. نشوفوا واش 205 فولت مزيان، يعني يقدر يتشارجا لنا الموتور في ديك 205 فولت، يقدر ديك 5 ساعات وكا. موعدنا غدا ان شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. صباح الخير الخوت. المهم دابا راه شاف الساعه، دابا الساعة 11 21 دقيقه. دابا غادي نحيدو prise من charge، واخا تعطل عليا شويه. علاش تعطل عليا؟ علاش قطع الضوء ورجع وما كنتش متاكد واش وصل ال bouton اخضر ولا لا. المهم اول حاجة كنبداو بها كنحيدو هاد ال prise، هاد ال fiche اللي داخل في الموتور، ومن بعد ضروري نسدو ال partie باش ما يدخلش الماء. المهم شحال دابا وصل الموتور؟ 9878، 9878. غنمشي ان شاء الله نفطر عاد نتوجهوا لل station باش نشوف الرويض واش عامرين ولا. من بعد غادي نضربوا 40 كيلومتر ونرجعوا ونشوفوا شحال يضرب، واش يضرب 80، واش يضرب 90، واش يضرب 100، واش يقدر يضرب بنفس l'autonomie اللي ضرب في اول مرة ولا لا. يلا تحية. بسم الله. المهم اخوتي دابا راه وصلت 12 54. دابا يلا نطلق ان شاء الله، هي 12 54. غادي نخلي الموتور شاعل هكا، ما غاديش كندير فيه الساروت باش ما نحيدش الساروت. المهم هو فيه دابا 9878، بطبيعة الحال مازال ما تحركتش به. دابا هنا عندنا 0 كيلومتر اللي ضربنا، اللي ضربنا زعما في ال trajet. حاليا غادي نمشي لل station ونكمل معكم ان شاء الله، نبدا لكم الفيديو ان شاء الله من ال station. يلا تحياتي. المهم الخوت دابا نبدا لكم. المهم راه ضربت هو الكيلومتر اللي ضربت هنا. من بعد كل 10 كيلومتر غنحاول نوقف نقول لكم راه وصلت 10 كيلومتر. يلا تحياتي. غنمشي دابا لل station الثاني، مع ال station ما فيش البومبه ديال الريح. نمشي لل station ديال تبرا. طريق السلامه. زيد. شوية لا ندير لها 9 نرجع 5. بسم الله. Is the A3, R3. بسم الله. دابا ضربنا 10 كيلومتر، ها هي 10 كيلومتر فين وصلنا. المهم النقطة الكيلومتريه رقم 10 ها هي 0 1 0. انتم عاوتاني فاش نوصلوا عاوتاني شي كيلومتر نوقفوا ان شاء الله. دابا الخوت راه وصلنا 20 كيلومتر، هي تبان لكم هنا 20 كيلومتر، 0 2 0 0 2 0. الله الله الخوت، وصلنا دابا للباراديس. دابا ضربنا 30 كيلومتر، 0 3 0 0 3 0. الله الله الله. دابا نكملو الطريق ديالنا. اش بان لكم الخوت؟ دابا راه وصلنا 40 كيلومتر، واش نغامروا نزيدوا واحد 5 كيلومتر عاد نرجعوا؟ نزيدوا 5 كيلومتر، والله ما عرفتش نزيد 5 كيلومتر. واخا عرفت اش دير، ماشي مشكل نغامروا. حيتاش في الفيديو اللي درت ديال جوج ناس الموتور دار 40 كيلومتر ياك؟ لا عاد بلا 40 aller 40 retour هي 80، درنا فيه 80 كيلومتر، ماشي مشكل نزيدوا 5. ما درت ماشي مزيان. طيب هذا القدام دابا راه هي 45 كيلومتر. شفتوا، نشوفوا دابا في التليفون نشوفوا البلاصة فاش كاينين بالضبط. OK عرفتي الاصوات ديال اللي كتسمع دابا، شوية ديال الريح و على هذوك العصافير. اسمع فين وصلت دابا. بطبيعة الحال هي 45 كيلومتر. دابا غادي نرجعوا ان شاء الله، ما سخونش انا كاع. شوف ال batterie واش، حيت الحال ما سخونش بزاف، غير كاين شوية ديال البرد معتدل، الجو معتدل. هي الطبيعة ما كتسمعش الحس ديال البنادم غير انا بوحدي اللي كنهضر. انا دابا نرجعو نشوف هاد الخير واش باقي كيصور. باقي كيصور. دابا وصلنا ساعة و40 دقيقة، ساعة و40، 45 كيلومتر ضربناها في ساعة و40 دقيقة. كنتمشى انا بشوية، كنتمشى ب 30 40 5، ما كنفوتش 45. امتى كنوصل 45 في الهبطه، 45 46 47 48 كنوصل غير في الهبطه باش يكون داكشي بلينو كما قلت لكم. خصني نفيريفي الروايد ياك ما بيساش، ياك ما تسمع باش ما يخليناش هادشي en panne في شي بلاصة. نتاكدو هادي هو هذاك، شوف هادي هو هذاك. الخوت ديما بقاو ردوا البال مع هذا. شتي هاد الكيس الصغير يبان لكم، شتي، شوف، شتي هاد الكيس الصغير، ديما ردوا مع البال هاد الكيس، حيتاش يا ربي السلامه، الا ما رديتيش البال، كنتي داير مع شي دوره وكا كنتي داير مع شي دوره، راه غادي يزلقك. غير جاب الله رديت البال مع شي كياس كان طايح تما فاش كنت غادي، رديت ليه البال، وفاش رجع عقلت على البلاصة فاش كاين. اما الا ما عقلتيش عليه راه غادي يلوحك، ولا الا ما رديتيش ليه البال، ولا الماء مثلا، الا عندك rond-point مثلا عندنا في المدينه، كتلقاهم في الصباح يلا تلقاوهم، فهمتي، كيبقاو يخوفوا على برا. الا ما رديتيش البال مع ديك المرة راه كتزلق. راه بقاو. المهم دابا الخوت راه رجعنا دابا للباراديس، ها هي على اليسار ضربنا. 60 كيلومتر، 0 6 0 0 6، ها هي وصفر، ها هي هنا. شحال ديال الطاقة رجعت لل batterie؟ 4.33 ampère heure. ديك بعدا قريتها مزيان، يلاه وليت نعرف نقرا دابا واقيلا، والله اعلم. الا كنت غلطت فيها صححوا لي. واش هادي ampère heure؟ المهم رجعت 4.33 ampère heure، 60 كيلومتر. تما غادي ان شاء الله. الله الله الله، إيه. وعييت مسكين. الله، دابا وصلنا 70 كيلومتر، دابا ضربنا 70 كيلومتر. نشوف واش يوصل 104، شحال هادي بقات 104، بقات 30 34 كيلومتر. زعما غادي يقدر يوصل 104 كيما المرة الاولى، ولا غير 100 بعدا ولا 90. جربوا. الله. المهم الخوت دابا وصلنا ل 80 كيلومتر، 8 0 8 0 0 8 0 80 كيلومتر. الاسترجاع ديال الطاقة وصلنا فيه 5.49 ampère heure، وقيلا شط لينا شي جوج شرطات الا كنتو رديتو معايا البال، جوج شرطات وقيلا. المهم يعني ممكن نضربو بها وقيلا 21 كيلومتر اخرى، حيتاش فاش كنا جوج الناس في الفيديو اللي فات ضربات غير 80 80، زعما بانت لي الشرطة الحمراء في 80. دابا نشوف فين غادي تبان لي الشرطة الحمراء ان شاء الله. غادي نحاول ندخل الاورير، يقدر نمشي لتغازوت ونرجع. المهم نشوفوا فين يدينا ان شاء الله. الزيت باردة، هي حيت هنا فاش كتكون الزيت هاد البلاصة باردة. نشوفوا الموتور ياك مسخن، ضروري يسخن شوية. لا غير دافي، غير دافي وصافي، ما سخونش. هيا بينا نشوفوا دابا، نشوفوا واش يدينا لتغازوت. وعينا الخوت. دابا 88 كيلومتر اللي ضربنا، 88. وراه شفتو بلي خرجت لنا ديك العلامة الحمراء، شفتو بلي خرجت لنا ديك سميتها الشرطة الحمراء. ديك الشرطة الحمراء بانت لكم في ديك الطلعة ديال سميتها ديال ايموران، ديك الطلعة اللي كتجيب لتمرات اللي دايرة هكا، فاش طلعت فيها بانت لي فيها الشرطة الحمراء. وبالتالي يعني ديك، حيت الا طلعت ديك الشرطة الحمراء كتبقى لك تقريبا شي 10 كيلومتر، شي 10 كيلومتر ديال l'autonomie باش يخوى الموتور، 10 بين 10 و 15. وبهذا غادي نرجعوا دابا للدار، غنرجعوا دابا باش نشوفوا فاش نوصلوا للدار شحال من كيلومتر يكون عندنا هنا. يعني ما غاديش نقدروا نديروا سميتو، ما غاديش نقدروا نديروا 100، 100، 104، ما غاديش نديروها هاد المره. يعني نديروا غير 93، نقدر 92، 94، شي حاجة بحال هكا. وهو الخط الموتور، نتمنى يبان لكم مزيان. هما هو فين هما السوارت؟ هما السوارتات. دابا ضربنا 95 كيلومتر، 95 كيلومتر هادي خوا. يعني بشحال طاح l'autonomie بين العام اللي فات حتى لدابا؟ طاح بالنسبة نتوما حسبوا النسبة، عندك 10 كيلومتر تقريبا، لا نقول شحال، 10 ولا 9 كيلومتر، المهم نقول 10 ماشي مشكل، 10 كيلومتر باش طاح. حيتاش في المرة الاولى اللي درت، اول مرة درت l'autonomie بوحدي، زعما حسبت زعما راكب بوحدي، عطاني 104. هاد المرة عطاني 95، يعني طاح ب 10 كيلومتر، يعني نفس ال kilométrage باش طاح في جوج الناس هي باش طاح هنا. حيتاش في ال kilométrage ديال جوج الناس اول مرة كنت درت لي 86 كيلومتر، 86، ولا بطبيعة الحال كنت كندير اللي في الرويضه اللي قدامي، كنت كندير فيها 2.2 وقيله ولا شي حاجة بحال هكاك، ولا 2.1. هذه حتى هي ما كنتش كنوصل لها 2.5 الرويضه ديال اللور. المهم دابا وليت كندير فيهم 2.5، 2.5. هذا ما كان الاخوان. المهم هي 95، ياك باقي عقلي على داك الرقم اللي كان مكتوب في الاول. دابا راه غادي نطفي الموتور ها هو، وغادي نشعلو عاوتاني باش يبان لكم شحال وصلنا ديال المسافة. ها هي 9973، 9973 اللي ضربنا دابا في ال total. نتوما حسبوا الفرق. دابا هذا غادي نديرو في ال charge ولا ما نديرو في ال charge؟ دابا نشوف شحال في الساعة. دابا هادي 44 دقيقة نجيبو ال chargeur. المهم ال minuterie هو الأول، نجيبو ال minuterie ديالنا، ها هو. دابا شحال الساعة عندك؟ 4:41. نديرو هاد اللي وصلت 44. شحال هاديك؟ 4 هي 16، 16. نديرو هادي شكون؟ واحد، جوج، ثلاثة، 16. نحطو هنا، نطلعو هاد السنوس، نديروها. ما تبداش دابا، ما يبداش دابا. امتى غادي يبدا؟ نديرو يبدا مع 6. شنو نشارجيوش من دابا؟ حيتاش ال batterie باقي سخون، خصو يرتاح. عندك واحد، 5، 6، 7 ساعات، 7 ساعات بركة. نديرو فيه 1 ديال الليل ويطفى ال minuterie، حيتاش ها هو السويسه ديالنا باش نخليو وقت ما دازت ديك الساعة يتشارج. ياك خلينا ساعة هي هاديك الساعة. نجيبو ال chargeur. فين هو ال chargeur؟ ها هو ال chargeur. ها واحد النصيحة بعدا، ديما ال chargeur خصو يكون في الموتور ديالك، سمعتي؟ ال chargeur ديما زعما في الموتور ديالك، حيتاش ما تعرفش لا قدر الله يطرا شي مشكل ولا شي حاجة. ديما ال chargeur ديالك يكون عندك. تقدر شي نهار تنسى، ما تحسبش l'autonomie، فهمتي؟ حيتاش راه طرات لي انا واحد النهار، وجا الله كان عندي ال chargeur وديبانيت عند واحد مول القهوة. المهم ندخلو هذا هو. شتي دابا راه اوكي، ما غاديش يتشارجا، ما غاديش يبدا يشارجي حتى توصل 6 اللي درنا فيها. يلاه تحياتي. المهم الا كان شي تساؤل ما تنساوش في commentaire سولو، الا ما جاوبتكمش انا يقدر يجاوبكم شي واحد اخر اللي فات من ديك التجربة. المهم ما تبخلوش علينا بالاسئلة، وبطبيعة الحال شي like و subscribe. المهم l'électrique زعما راه مخير، تقتصد على راسك المصاريف، البيئة ما غاديش تاثر على البيئة بزاف. حيت مثلا الا دخلتي الموتور ديالك للدار بحال هكا، ما عندكش كراج حطيتيه في الدار، عندك l'essence راه كيطلق واحد الريحة في الليل، مصيبة صافي. المهم يلاه تحياتي، السلام عليكم.